السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. كما راكم تشوفوا الحمد لله جيناكم فيديو جديد. سمحوا لي بزاف على الغياب لظروف صحية، كنت مريضه بزاف، عاود العائلة تاعي كامل مرضت. هذا الشيء اللي خلاني نغيب عليكم. ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي، وراني رجعت لكم ان شاء الله. كما شفتوا في العنوان تاع الفيديو جبت لكم اجواء اليكانتي في الليل، كيفاش راها الاجواء دركا في الصيف، وواحد المقتطفات ثاني من الحفلة تاع فيغيراس هنا في اليكانتي، حفلة اللي تكون فيها ايام وهما يحتفلوا بها. صراحة اجواء رائعة، بغيت نشارك معكم هاد الاجواء في الليل في بلانادا وفي ال centro تاع اليكانتي البويرتو. كما راكم تشوفوا هنايا بداو التحضيرات تاع الحفلة تاع فيغيراس. كما راكم تشوفوا chaque cité هنايا يجتمعوا ويحتفلوا، كل cité هنايا يجيبوا ماكلتهم ويديروا هاد الدميات. كما راكم تشوفوا chaque cité عندها وحده مختلفة على الاخرى، وفي التالي كاع يحرقوهم. للاسف انا مع المرض وكاع كما قلت لكم ما قدرتش نصور لكم النهار اللي حرقوا فيه. حاولت نصور لكم مقتطفات من الحفلة وندير لكم هكا جولة خفيفة تحوسوا معنا في اليكانتي في الليل، في ال centro في بلانادا، وتشوفوا الاجواء في الليل كيفاش دايرة ما شاء الله. وكما العادة اي تساؤلات ولا اقتراحات تاعكم خلوها لي في les commentaires، ولا غادي تلقوا الانستغرام تاعي في صندوق الوصف. الى عندكم اي تساؤلات ولا دخلوا عندي انستغرام في الخاص وسقسوني كما العادة، ونجاوبكم ان شاء الله على اي حاجة متعلقه هنا في اليكانتي ولا. مرحبا بكم. واللي راهم يشوفوا الفيديو لحد الان ومازال ما اشتركوش عندي في القناة، نقول لكم ما تنساوش تشتركوا عندي في القناة هكا باش تشجعوني ونزيد نحط لكم الجديد ان شاء الله وحسب الطلبات تاعكم. ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، واللايكات هكا باش يوصل الفيديو لعدد كبير من الناس باش يستفادوا كاملين، و commentaire ان شاء الله. ونقول لكم انايا ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، نتلاقوا ان شاء الله بعد حين. سلام. Pasito por el puerto, chicos. Vamos que nos vamos, chicos. Vamos que nos vamos. كما تشوفوا البنات، هادو هنايا يدوروا بهم هنا في بويرتو. 5 اورو كما كتشوفوا هنايا، راهم دايرين فيها كل شيء. les enfants moins 4 gratuits. هنا يديروا دوره كما قلت لكم في البويرتو، كما قال هو ثاني بين 25 minutes، 25 دقيقه، يدوروا بكم كاع جولة هكا على البويرتو من الداخل. حاجة مليحة اللي باغي يكتشفها. وهنايا البنات كما كتشوفوا اجواء شابه بزاف في الليل في اليكانتي، هنايا عند البويرتو. كاين هادو هنايا يبيعوا صوالح copie بزاف، يبيعوا صوالح في ال copie، صوالح شابين صراحه، حتى الثمن مليح. تلقوهم هنا مفرشين كاع البويرتو كما راكم تشوفوا. وكاين تاني اللي يديروا دوك الطفاير، هذوك les nattes، كاين بزاف تاني في بويرتو. وهنايا ديت لكم جولة معايا في سبلانادا، تشوفوا الاجواء تاني في الليل كي دايرة في سبلانادا اليكانتي. صراحة اجواء شابه بزاف، كاين الناس، كاين mouvement. ان شاء الله، j'espère ان شاء الله يعجبكم الفيديو، هاد الجولة اللي درت لكم. هذه هي، نخليكم معنا تشوفوا الفيديو ونتلاقوا ان شاء الله بعد. كما كتشوفوا، المهم هنا في ال coin تاعها كاين واحد يبيع الكباب، حاجة top حلال. وكما كتشوفوا كاين les glaces، كاين كلشي تلقوه في ال centro. وكما قلت لكم اي حاجة تسقسوني مرحبا بكم في les commentaires. نتلاقوا بعد حين. وهنايا بغيت ندير لكم واحد اللقطات تاع la fiesta تاع فيغوراس، يلبسوا هاد اللبسه تاعهم معروفين بها هنايا، ما شاء الله، ويحتفلوا. دوك تشوفوا معايا الاجواء، ديتكم معايا باش تشوفوا مقتطفات الاجواء تاع هاد الحفلة، هاد ال fiesta. كما راكم تشوفوا، خليكم تكملوا الفيديو وتشوفوا واش صورت لكم. حاولت نصور يعني قد ما على حسب ما قديت. j'espère ان شاء الله يعجبكم. هنا يديروا وحده هاك واحد دوك تشوفوه معايا les poupées. Chaque cité هنا يديروا des tables ويديروا يبلعوها ويتلاقوا كاع يتعشوا ensemble ولا ويباتوا سهرانين هكا. والنهار تاع للاسف ما صورت لكمش النهار اللي حرقوا فيه هاد les poupées، دايرينهم باش يحرقوهم. وكل cité عندها دايرين لها تاعها وحدها، يعني مختلفة على الاخرى. هذه هي، ان شاء الله يعجبكم وخليكم معايا حتى لاخر الفيديو. نتلاقى ان شاء الله بعد حين. كما شفتوا هذه هي الاجواء اللي قلت لكم عليها. هنايا chaque cité دايرين هذوك ال poupées هادو، كل cité وكاين concurrence بيناتهم شكون اللي هي اللي تربح. اجواء صراحة رائعة، الواحد يبدل فيها شوية. وحتى هذه درت لكم مقتطفات من la fiesta، ودرت لكم مقتطفات ثاني من دركا الاجواء اللي راها في اليكانتي ليلا في esplanada وفي ال centro تاع الصيف هذا. j'espère ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، نتلاقاو فيديو جديد. سلام.